كيفاش تلقى كراء بسهولة في إيطاليا؟ هذا بأفضل 5 مواقع و application ات يعاونوك في عملية البحث هذه. الأخرانية هي لقيت فيها أنا كراء بعد بنهار بركة من اللي جيت. الأولانية immobiliare.it، اللي هو موقع وزاد تلقاه application على ال Play Store و App Store، ومعظم اللي باش نعطيهم لكم توا زاد تلقاوه زاد site web وتلقاوه زاد application. رقم 2 اللي هي Idealista. 3 اللي هي Subito. Subito هذايا زاد تنجموا تلقاو فيها خدمة، كان تحبوا نعمل لكم عليها فيديو آخر. numéro 4 Casa.it، والخمسة والأخيرة اللي هي الفيسبوك. إي نعم، في الفيسبوك تلقى كراء أسهل برشا من مواقع أخرى. في الفيسبوك سواء في ال groupe فيسبوك وإلا في ال marketplace. فكان في ال groupe فيسبوك سهلة برشا، تكتب affitti وتزيد المدينة متاعك، مثلا affitti a Genova، a Milano، وتلقى les groupes هذوك. في ال groupe هذوك تدخل وتفركس، والا زاد كيما قلت لكم marketplace. donc هذوما احسن 5 مواقع حسب تجربتي انا وتجربة صحابي، صبوهم ولوجوا فيهم الكراء. وما تنساوش ال follow وال like، و ciao ciao، نشوفكم في فيديو جديد، bye.